شو اسمك عمو؟ علاوي. علاوي، شنو شغلك؟ انا همبرجر ويا الهنجربر. انتم هم تسوونه؟ انتم تسوونه؟ اي، الهمبرجر. شلون تسوونه؟ لحم غير نشتري. اي. نسويه ونكبسه وزين. بس اللفة. أربعة ويا finger وهاي. finger اللي هو potato. شو ليش يسمونه finger؟ هم غير يسمونه. يسمونه يا سمى. ما اعرف. ما اشوف ليها سمى finger، يعني يعني ال finger يسمونه finger chips هو غير؟ لا، finger بس. بس finger. وال finger chips لا عليها. finger chips ما هاي الملولو. ملولو هو تمام. وين هو هذا ال finger؟ لا، هذا ما راح finger. هذا ال finger وهذه يعني قطعه. هذه يعني قطعه ويسوي. نشتري اكياس. جاهز. لا معلش، تشترون من العلوه ال potato وتسووها وتسوونها. لا. طول على ال finger والهنجر. البرجر الصانع مال الحجي. مال الحجي، انتم بس اثنينكم هنا. الله يحفظك.